السلام عليكم. واليوم احنا في مناطق شارع حيفا، وبالتحديد مطعم كناري كيو، مطعم ومرطبات كناري كيو اللي هي صايرة بمنطقة شارع حيفا. مطعم كناري كيو. جلال، السلام عليكم. شنو الاكلات اللي تقدمونها؟ اكو همبرجر، سكالوب، برجر وبيتزا ومسحب كنتاكي اجنحه، كل شيء موجود هنا. الاسعار شلونها؟ اسعار؟ همبرجر وسكالوب وزنجر ب3.5 والصاج ب2.5، واكو مسحب وتيكا واجنحه هو 6 ونص نفر ب6 ونفر ب 14. اكو فاميليات مشكل همبرجر وسكالوب وزنجر، اكو ب7 بال10 و12 و15 و20 و30. بالليل. 8 فجر وبالليل ب2 2:30 يا.